السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عرفتوا اليوم غنعاود لكم لبنى الجوهري كاملة متكامله. عرفتوا ما ناقصاش حتى قد هكا. عرفتي وصلت لواحد l'état في حياتي دابا j'ai rien à perdre. اي مشكل درتو لراسي انايا، oui peut-être شي حاجة وقعت لي شحال هذيك انا ما بغيتش نبدلها، mais je veux parler. انا لبنى جوهري، ربتني ماما حفيظة جوهري الله يحفظها، مسكينه ما خلات ما دارت على ودي. تزاديت في واحد العائلة عادية جدا، فيها انا، فيها ماما وفيها اختي كريمه. اختي مشات à l'âge انا كانت عندي 13، مشات لكندا، بقيت انا وماما وصافي. وكنمشي عند خالتي رشيده وحبيبي عبد العزيز الله يرحمه وولادها، كنجلس معاهم، كيعجبني الحال نجلس معاهم، وخالتي خديجة وحبيبي السي محمد. دايوغ خالتي خديجة هي اللي مع ماما دابا، وحبيبي السي محمد وحبيبي عبد العزيز ماتوا. Donc à l'âge de 13 ans، à l'âge de 13 ans كنت ملي مشات اختي كنت مولفه اختي بزاف، كنركب معاها، كانت عندنا واحد ال R4، كنركب معاها، كنخرج معاها. À force، peut-être que à force ما اختي خرجت من حياتي انا مرضت، à force ما خرجت من حياتي انا مرضت. يمكن je dis n'importe quoi، bref، اي واحد كان phase في حياتي غنقولها. À l'âge de 13 ans طلعت لل collège، طلعت لل collège، تعرفت على واحد صاحبتي سميتها وداد، كنت كنبغيها بزاف وكنبغي عائلتها بزاف. كان ما عنديش با، donc باباها ديما كان تيجي علينا من المراجعه. ملي كان تيدوز علينا من المراجعة ديما انا كيعجبني الحال وكنحس بداكشي، وعندها واحد الطاطا كنبدا نقول لها طاطا باش تجبنا les pâtes بال fromage والكفته. وكنت كنبغي بزاف هذوك الناس، رانيا، ماجد، ساره، كنبغيهم بزاف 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 بزاف، كنت كنبغيهم بزاف. وكانت عندي واحد صاحبتي سميتها ايمان، حتى هي كنت كنبغيها بزاف، كنمشي عندها للدار. كانوا عندي جوج صحابات وكاينه انايا. موراها طلعت ال lycée. باش طلعت ال lycée درت واحد ال groupe واحد اخر، groupe واحد اخر، كنطلع كنصايب، كندير واحد صاحبتي سميتها سكينة ظريفة حتى هي، l'entourage ديالي مزيان وداكشي. من ال collège لل lycée وقعوا ثلاثة ديال les traumas في حياتي اللي لحد الان باقا ما براوش. اول trauma هي كنت كنسمع بزاف في العائلة ديالي الملقطه واللقيطه، وما كنتش كنعرف شنو هي حتى كبرت، بحثت وقلبت وانتم عارفين هاد l'histoire. في عائلتي ناس كانوا كبار، ناس رباطيين قدامين، يعني كيعايروك بهذيك اللقيطه، كيعايروك بها، يعني que tu بغيتي ولا كرهتي. واحد النهار كنت ماما عندها واحد الدار في اصيله، هذيك الدار في اصيلة كانت كتجيب عائلتها كيجيو يدوزو ال vacances. كانت خالتي الله يرحمها الله يديرها لها في ودنيها وبنت خالتي، بنتها وبنت، جابت القرص. داكشي نقول لكم هاد الحاجة entre parenthèses، ما تبقاوش تفرقوا ما بين الدراري الصغار، ما تبقاوش تفرقوا. جابت القرص فيه، درت فيه الزبدة fromage وال confiture وقرملوه وعطاوه لها تيوكلوها في الكوزينه. انا هبطت وانا نقول القرص، باقا عاقله، شوف انا صغيرة وعاقله، وهي تقول لا سالاتو سالاتو، ومسحت لها وخبات. الجوع جات ماما جايبه مسكينه السفنج وجايبه واحد الجلابه زرقاء، ري je me rappelle de tout. جاية وهي لقاتني كتبكي، قالت لي مالكي؟ قلت لها والو، غير خالتي فاطمة راه عطات لشيماء القرص بال fromage وال confiture وما ذوقونيش. ماما قالت لهم وانتم في داري وجايباكم داري وما ذوقتوش بنتي. وهي تجي عندي خالتي، يا ربي تسمح لي، يا ربي اللي دايرة لابس كده في الدنيا، والله انا غير je raconte parce que je dois raconter tout. ويدي ليها يديك الملقطه، يديك اللقيطه، ما حشمتيش؟ ها قلت لي ما حشمتي ما تحييتي، مشيتي كتقولي ها عرفتي يدي لي الفم اللي كيقول. ماما قالت لها خرجي عليا. Bref، هادي اللقيطه هنا فين عرفت اللقيطه. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. في ال lycée كنت انسانه عاديه، ما كنسلتش، ما كنمشيش نخرج بالليل، ما كنتصاحبش، ما كنعرفش كاع داكشي. كنت مع groupe ديال صحاباتي، حنا في الباك وباقي كنمشيو لهداك ال parc في السلام، عرفت ديال les jeux، كنمشيو نديرو غير les jeux، نتفلاو، نشربو رايبي، في les heures creuses نحيدو الطابليات، mais c'était rien de méchant. ما كانش فينا داكشي، ما كانش فينا التسلكيات، وما كانش فيا كاع داكشي. انا في ال lycée ديالي، هذه الحاجة اللي ما قليل اللي عارفينها، vraiment قليل قليل قليل، c'est que الطريق ديالي ديال من المدرسة للدار كانت مظلمة وكان فيها بحال شوية ديال الغابه. انا تما تغتصبت، oui انا تغتصبت. À l'âge de 17 ans، 16 ans، 16 ans، 17 ans. وبقوة الخلعة داك ال slip وداك الشيء كامل شديتو وسكت ودخلت للدار وسديتو بقيت كنت كنخاف ماما وكنخاف كنخاف. انايا اللي خاتلني في حياتي هي الخوف، ولا نرجعوا عليه هذا الموضوع اللي انا وحدت فيه دابا. كيفاش شديت داك ال slip وداك الشيء كامل فيه الدم بالخلعه وخبيته، وانت ما عارفاش شنو داك الشيء وقع لي في حياتي. Et personne ne sait cette histoire à part la moindre، vraiment الناس قلالين. وفي الاخر اكتشفنا انني ماشي انا بوحدي اللي تغتصبت تما، بزاف ديال الناس تغتصبوا تما. المهم عشت بداك le secret pendant واحد 4 5 ans وانا عايشه به، ما كنقولوا لحد، كنقولوا لحد. تنقول هذاك ماما ديري للطبيب، عندك دير لي شي حاجه، وانا ما دايرة والو، انا ما دايرة والو، انا ما دايرة والو، انا كنت كنخاف. المهم شديت الباك، مورا الباك طلعت لل supérieur، tout en sachant كنقول لكم هاد la période كاملة ما عمري ما تصاحبت، ما كنعرفش شنو هي ولد ولا داكشي، ما كنعرفش كاع هادشي شنو هو، ما كنتش كنعرف هادشي. دوزت بزاف ديال الحاجات. شديت الباك، ملي شديت الباك طلعت la fac. ملي طلعت la fac ما عجبتنيش، قلت بابا ما بغيتش نقرا في la fac. وداكشي علاش؟ حيت كان واحد le pont ديال العرفان، وانا داك le pont كيخلعني، وانايا وليت à chaque fois كيجيني داكشي ديال ال trauma، فيا الخلعه، باقا الى يومنا انا فيا الخلعه. انا تقول لي اي حاجة غتخلع، انا خوافه، واخا خوافه درت شي حاجات graves اللي غنقول لكم دابا. المهم عرفتي ما باغاش نبكي، هادشي ديال ال victimisation طلع ليا في راسي. المهم قلت لها باش نبقى في la fac وداكشي، ما عجبتنيش la fac، صافي بدات نقرا في l'IGA، l'Institut supérieur de génie appliqué. بديت كنقرا فيه، تعرفت على واحد صاحبتي سلمى، تعرفت على اسماعيل un ami، تعرفت على بزاف ديال الناس. صافي تعرفت على واحد البنت ساره، صافي وليت كنمشي عندهم للدار، كنصايب، فرحانه، خدامه، كلشي غادي مزيان. كانت تعجبني ماكله ديال الزنقه. انا كليت ماكدو حتى شديت الباك، كانت interdit عندي ماكله الزنقه، ما كنتش كنخرج في الليل ملي كنت صغيره، انا كنت كنطلع من الشراجم نشوف الناس خارجين. donc انا حتى شديت الباك، ومن الباك هي باش كنت كنخرج مع صحابي. لا باش je précise، ماكدو وقتاش كليتو؟ حتى شديت الباك، هي شديت الباك، هي في ال bac je pense، في الباك مع وداد، مع وداد وبابا الله يرحمه، je pense كليت ماكدو في ال bac. oui خصني نعاود كلشي، انا كبر عائلة عادية جدا جدا. المهم ماما كانت تعطيني 150 درهم في الشهر. هذيك 150 درهم في الشهر فيها فلوس الطوبيس وفلوس ديال ال goûter وداكشي. انا كنقرا في l'IGA، الناس عندهم طوموبيلاتهم، وانايا فهمتي كنشوفهم تنقول واو وداكشي، فهمتي انا ما مولفاش، انا مولفه داكشي عادي. شو وليت كنشد الطوبيس، وباش حيت ما كنرضاش نقول راه انا ما عنديش امي وما عنديش با وداكشي كامل، كنشد الطوبيس، الطوبيس كيشدني كيحطني بعيد، وكنجي نتمشى على رجلي ولا كنشد طاكسي بيض مع الناس مزاحمه ونجي بعيد باش ما، حيت اللي كيقراو معايا كامل عندهم طوموبيلات ولا والديهم c'est des salariés اللي كيتقاتلوا على ولادهم. انا ماما مسكينه كان عندها غير القراية تقري والصحه، ما عندهاش تشري الحوايج وتقاتل، كانت هي ال concept رباتني هكاك. كيف قريت في l'IGA تعرفت على صحاباتي، تعرفت على كيف قلت لكم سلمى، ساره، تعرفت على صاحبتي ايناس، ايمان، خديجه، ماجده، تعرفت على بزاف ديال الناس. ils étaient هادو كاملين كانوا ظريفين معايا وكانوا كيبغيوني، وعبله هادو كاملين كانوا كيبغيوني، vraiment كانوا الناس كاملين كيبغيوني. ساليت القراية في l'IGA، مشيت l'INBT. وقع لي مشكل في l'IGA اللي قلت لكم ديال l'adoption. عرفتي ما كنبغيش نصور هادشي ولا كنبكي vraiment. داك donc كنت مع صحاباتي، مشيت l'INBT. ملي مشيت l'INBT انا ديما vu que كنت اغتصبت، ديما كنحس براسي انا دايرة ذنب. الذنب الاول هو هذا الاغتصاب، والذنب الثاني انني je suis adoptée. donc انا ديما pour moi parce que ما كنتش انا مع راسي، زعما كنت صاحبي ديما انا ناقص على الناس، donc je suis obligée de faire des trucs pour prouver aux gens. فهمتي؟ ديما خصني ندير شي حاجة pour prouver aux gens، parce que l'adoption هرستني، الكلام اللي كنت كنسمع ملي كنت صغيرة هرستي، واخا هو مساكن الناس كبار ما داروا والو، زائد le viol. Et هاد le viol كنت ما كنقدرش نقول دابا تنقولها parce que à l'âge de 34 ans دابا كنقولها، وكنقولها دابا parce que dû à des trucs اللي غنقولهم من بعد. كنقولها parce que حيت صافي عييت ديما مخبيه وبلاتي وشوية وعندك عرفتي وبلاتي والناس، وديما الخوف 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 الخوف. كنت كنخاف بزاف، تربات فيا الخلعه، حتى ما كنقدرش شي حاجه. انا حقي شي حاجة ما كنقدرش نقول لا، هذا انا حقي، كنسكت. انا بنادم داليا وسمع وما خلى ما دار ليا وما كنقدرش، تدخلت في الحيط. Bref، دابا ماشي موضوعنا، نكمل. عرفتوا ملي تشوفوني كنقتصب كنكون كنبكي وكنحبس البكي حيت ما باغاش نصور راسي كنبكي. Bref، ما فيهاش اللي قطع هادي. وهذاك الشيء ديال le viol ولا الشوهه، عندك الشوهه وداك الشيء، الشوهه وداك الشيء. ودابا عرفتي دابا خالتي صيفط لي audio: ويلي الشوهه، وقلتي هادشي وش ماشي الشوهه. انا كنهضر بعدا دابا على بزاف، يعني شحال من بنت مغتصبه. واش عرفتوا شحال من بنت مغتصبه وساكته وبترقد طم ما تقدرش تهضر؟ واش عرفتوا شحال من وحده؟ ولا الالاف الالاف عباد الله. واش عرفتي شحال وحده بحالي جمعت سليبه فيه الدم بالخلعه وحطاتو؟ انا ما عمري ما كنت je pense انني كنت شي واحد يقدر تنتزوج. انا ما كنتش نتصاحب، انا ما كنتش كنتصاحب، ما كنتش كنتصاحب. إيه باش تفهموا، انا ما باغاش نبكي، كنقص من موضوع الموضوع والله. Sauf que داكشي ديال لا عندك الشوهه، لا ويلي تغتصبتي، ما تقولي سكتي عندك يشوفوا الناس، لا حيدوا داكشي. تخرج تقول هي اغتصبني فلان، ولا انا داك فلان باقي عندي في وجهه نرسمو، وجهه نرسمو، mais دابا يكون مات ولا كبر ولا الله اعلم. Mais الواحد يخرج تغتصبت، تفقع ليا، تل ليا، تفعل ليا، ترك ليا، ما يبقاش بنادم مخلوع. Malheureusement, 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 malheureusement باقي هذا الموضوع ديال الاغتصاب باقي ما كنقدوش نهضروا عليه، باقي ما كنقدروا، باقي عندك وباقي حشومه وباقي اويلي والشوهه وشوهتينا مع الناس. Bref، هادي c'est entre parenthèses، j'aime pas parler في هذا الموضوع. الا قلت لكم في راسكم دابا هادي 34 عام اول مرة نهضر على هذا الموضوع بحال هكا. C'est la rage, la rage, la rage, la rage. عييت عييت، الداخل ديالي عيا. عرفتي كتشوفوا ديك لبنى ماشي كاع هي هاد لبنى اللي عايشه. والله عييت entre deux vies والله. Bref، تعرفت على صاحبتي ايناس، ايمان، خديجه، ماجده، تعرفت على بزاف ديال الناس. Ils étaient هادو كاملين كانوا ظريفين معايا وكانوا كيبغيوني، وعبله، هادو كاملين كانوا كيبغيوني، vraiment كانوا الناس كاملين كيبغيوني. ساليت القراية في l'IGA، مشيت l'INBT، وقع لي مشكل في l'IGA اللي قلت لكم ديال l'adoption، نهار اللي تفرشت l'adoption، حيت مشيت l'INBT، كملت في l'INBT، خديت الدبلوم ديالي، tout est bien. تعرفت على واحد صاحبتي سميه، واحد صاحبتي سكينه، غادا مزيان. كنخرج مرة مرة بالليل، كنلبس حوايج، نجي شي حوايج من ستراديفاريوس، مونغو، كنخدم في centre d'appel، كندير العقيق، كنبيعو، كنتقاتل مع الزمان. ما عمري ما ديت لشي حد، ما خديت لشي واحد، داكشي على قدي. C'est là où كنتعرف على mes potes، mon pote خليل و mon pote مهدي. تعرفت عليهم وانا باقا كنقرا à travers واحد البنت. Ce qui fait كنت كنمشي من طنجه حتى من الرباط حتى لطنجه، كندوز les week-ends. انا جبت تعرفت على خليل، خليل عرفني على مهدي، هما خوتي. صافي، خليل ديك الساعة باقي ما تزوجش بناديه، باقي ما كاين حتى شي حاجه. تنخرجوا داكشي كامل. صافي، قالوا لي ملي تشدي الدبلوم ديالك، قال لي مهدي عرفتي ملي تشدي الدبلوم ديالك، قال لي عيشي مع عايده، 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 ليال، ليال. On a créé une petite famille. ولات عندي بحال تقول داك le manque ديال خويا اختي وداكشي ولا عندي بصح، يعني ولا عندي مشاكل مع خوتي، كندابس، كنهزو حوايج، ولا عندي داكشي اللي انا عندي un manque. وبحال اش نقول لكم، بحالي ولات عندي واحد الحياه، عندي الخدمة وعندي une famille. ماما ما كانتش كتهضر معايا حيت ما بغاتيش نمشي من الرباط لطنجة، وكان واحد القضية تصالحت معايا، mais ولا عندي بحال ولات عندي stabilité. عايدة اختي تتقول لها عطيني حوايج، كتعطيني. عرفتي كنعاود لكم كلشي، عرفتي ما نخبي والو parce que صافي انا عييت. Donc كان عندي عايدة اختي كناخذ بعدا الحوايج، صافي تبدا تخيل معايا. دابا المرات كنكون جالسة في reel وكنصيفط لها داك ال reel، عندك هي وزينب ال reel ديال زعما ملي كتاخدي لختك الحوايج وما كتبغيش تردهم ولا كتاخدي ريحه. Moi je voulais juste vivre ça. Bref، ما باغاش نبكي، والله ما باغا نبكي، والله ما باغا نبكي. المهم، ce qui fait ولات عندي une famille، وليت كندابز انا ومهدي، انا وخويا، ولات داكشي اللي كنت باغا نعيش في صغري عشتو في les vingtaines. صافي، tout va bien. مشيت لطنجة. عرفتي j'étais tellement، عرفتي شحال توحشت هذيك لبنى، عرفتي شحال توحشت هذيك لبنى، توحشتها بزاف، توحشت هذيك لبنى بزاف. عرفتي كنلبس قويميجه ونعكر بعكير حمر وشعري كحل، مشيت تيك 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 نخدم. c'est bon، مشيت دفعت في conciergerie de، عرفتي سميتها، ديال les assurances، courtier d'assurance. اول خدمة ديالي، ما عمرو خلصني وانا ما عنديش. وانا باش مشيت لطنجه دابزت مع ماما شويه، انا كنت باغا l'adolescente، كتقولي تمشي ديري في طنجه وخصك تصايبي وداكشي. انا ماما كنت ملي جديت الباك كنت باغا نمشي لباري نكمل قرايتي. اختي الله يسمح ليها قالت لي لا، ما تمشيش تبقاي بوحديتك وداكشي، خصها تقرا هنا، تبقى هنايا. donc انا ديما كنت شاده عليهم هذيك علاش ما ديتونيش. وكيف ما نعاود نقول لكم واحد النقطه، اختي ملي مشات خلاتني à l'âge de 13، كنت مولفه نعيش مع اختي، ناكل انا واختي ونمشيو للمسرح مع اختي. اختي كانت عندها واحد ال R4 بيضاء، قلت لكم كتديني، كنت عايشه بزاف الحياة زوينة مع اختي. ملي مشات بحال خلات لي le vide، بحال ما بقاش عندي ال contrôle، ما بقاش عندي ال contrôle في حياتي. هادي c'est entre parenthèses باش ما كنساش حاجة كنعاود نقولها لكم. المهم هادي ما باغاش نبكي، vraiment ما باغاش نبكي. المهم تعرفت على عايدة، مهدي، خليل، خالتي مليكة، عمي سي محمد. تعرفت على داك l'entourage كامل. داك l'entourage كان زوين، كان زوين. باقي كنا on était jeunes، كل واحد شنو كيدير، اللي خدام، خالتي رشيد ديك الساعة كتبقى بالحياة، اللي خدامه، اللي شنو كيدير، وكنتجمعوا، كنا comme une famille، comme une famille. انايا مشيت خدمت في داك ال courtier d'assurance شهرين ولا غادا جاية دايا تركب شي رجلي وجاي رجلي. مسكينه عايدة كتكدي لي تحت المخدة 200 درهم كديرها ليا، وغادا جاية غادا جاية غادا جايه. وتقول لي عايدة وانت تبقاي غادا جاية غادا جاية بلا خدمة بلا والو، كيداي لكم هذا في صحتكم وداي لكم كاملين، الناس كاملين اللي خدامين تما ما تخلصوش. تسد قالت لي عندك ال CV، عطاتني داك ال CV حطاتو ليا في موفامبيك. خدمت باش كنربح 5000 درهم في الشهر. ويلي ويلي، فرحانة ما قاداني والو. عرفتي ديك 5000 درهم كنخلص بها شوية ال loyer ونجمع الفلوس وكنبدا نشري السيكون ونجمع في الفلوس. انا كنت كنجمع في الفلوس، تسول عليا صحابي، انايا من قبل 2019 انا كنسرح في الفلوس ونجمع في الفليسات ونعرف شنو كندير، ما ناخذ من عند حد، ما نتسلف عند حد، ما نسلف حد، ما والو. تسولني ما عنديش، عندك؟ ما عنديش، عندك شي حاجه؟ والو. كنصلح في الفلوس، ماشي كنصلح، كنت بحال ماما كنبغي نجمع الفلوس، ما عندي حتى شي مشكل الحمد لله. خدمتي، واكله، شاربه، مشي شي حويجاتي على قد الحال، نمشي لزاغا، نمشي ستراديفاريوس، نجمع فيه شوية الفليسات وندير dressing. درت vide dressing، le premier vide dressing كندير فيه شوية ديال الحوايج encore parallèle مع الخدمه. تعرفت على واحد السيد، ايوا تعرفت على واحد السيد، peut-être que c'était ma première relation، oui. تعرفت على السيد، tout était bien، كلشي مزيان وداك الشيء، ما ندخلش في les détails بزاف. après كنت باغا نتزوج et tout ça. تيقول لي غنتزوجو وداك الشيء. avec le temps il s'est avéré que كانت عنده واحد السيدة وحده اخرى. انا j'étais jeune، ما كانش كنعرف ان واحد يقدر يكون عنده جوج تليفونات. هو يقول لي écoute، انا je peux pas me marier avec toi parce que de un حيت l'adoption. وقال لي زعما par rapport à l'adoption، c'est ma famille، c'est moi je t'aime et tout ça وداكشي، ولكن ma famille c'est une famille c'est تيبغيو النسب وداكشي، وانتيا c'est qui ton père؟ donc رجعنا عاوتاني ديال انني انايا قل من الناس، انايا ماشي بحال الناس. قال لي شوفي، مولا ما حصلتو داكشي، نتزوج بها، نتزوج بك انت حيت عائلتي. قلت له اخويا انايا مالي؟ واش انايا ناقصه يد ولا عوجه؟ هو تزوج وتيعيط ليا، هو كان كيعيط ليا وكنبدل نمرتي ديال التليفون، واخا نتعذب واخا نموت. moi je suis contre هادشي ديال ما quelqu'un marié avec moi، je suis contre ça. bref، et de trois كان تيقول لصحابو ما عرفتش واش نعزل ما بين هادي وهادي، tout en sachant que انا ما دايرة حتى شي غلط، ما عندي حتى شي غلط à part que le viol ما دخلتش فيه، et انني ترميت في الزنقة ما دخلتش فيهم. جوج حاجات ما دخلتش فيهم. مشى عليا السيد، مشى عليا السيد، démissionnit ديت جلست واحد 4 mois بوحديتي، صافي. حاول يعيط ليا، j'ai supprimé le numéro de partout، واخا قلبي صايبتو عفطت عليه. مشيت خدمت في Moving، la salle de sport. خدمت في la salle de sport comme responsable commercial pendant واحد 3 4. خدمت مزيان وكان عاجبني الحال مزيان، et c'est là où j'ai commencé les vidéos. خدمت وكل شيء وتلاقيت بزاف الناس اللي باقي كنعرفهم دابا، اللي étaient là pour moi في les pires moments de ma vie. عشت مزيان، فرحانه، كلشي غادي مزيان، ما تنتعرف على حتى شي واحد، mais غادا خدامه مزيان. بديت les vidéos sur les réseaux sociaux en 2017. بديت les réseaux انايا، بديت les réseaux كندير، لا، قبل ما نبدا les réseaux انايا قالوا لي ان l'ex ديالي تزوج بواحد السيدة خدامه في التلفازه، وانايا parce que j'ai toujours ديك l'ambition et je veux toujours prouver à quelqu'un alors que tu dois prouver juste à toi. انا ديما ال problème ديالي c'est je dois prouver aux gens alors que non، خصني je dois prouver à moi-même. Ce qui fait c'est incroyable. مشيت عند شيماء، c'était ma directrice، قلت لها écoute، كان ديك الساعة اسماء العربي وامين الراضي les deux اللي كيديروا les vidéos sur les réseaux sociaux، à part هادو حتى حد ما كان تيدير les vidéos. وكانت اسماء العربي كديرهم français، وانا نقول لها شوف هاد اسماء كدير les vidéos زوين، داكشي علاش بان لك نديرهم حتى انايا؟ قالت لي écoute، juste écris le texte et vas-y. قلت لها oui، ولكن كنهضر ب français، انا ما كنتش نهضر بالعربيه. قالت لي vas-y. effectivement كتبت لاسماء العربي message في سناب شات، قلت لها dis-moi، je veux faire les vidéos، est-ce que je peux faire les vidéos؟ هي تقول لي vas-y، fais-les، si tu sens que tu peux faire des vidéos، fais-les. والله كنعاود لكم هادشي بالاتو بالنقطة والفاصله. ما كنعاود لكمش كلشي parce que جيت نعاود لكم ما كنتش نعاود لكم 34 عام ديال حياتي، mais كنعاود لكم غير les grands titres ديال حياتي. صافي، كنت fan ديال اسماء، كنتفرج في الفيديو ديالو، fan ديال امين الراضي، كنبقى كاملة les vidéos ديالو في يوتيوب تا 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 تا. وانا عندي les vidéos ديالي بالعربية وال concept ديالي بالعربيه. بديت كنحط les vidéos. اول فيديو غنحط هو سبيبو. كنحط فيديو سبيبو، الناس كيكتبوا لي les commentaires حامضه، لا لا لا، علاش كديري هادشي، bla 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 bla. كنعاود نحط الفيديو الثانيه، كنعاود نحط الفيديو الثالثه، داكشي بدا تيخدم. mais c'était une stratégie parce que moi je بغيت نكون معروفة باش l'ex ديالي لا مراتو خدامه في TF1 ولا M6 عرفت انا تشهرت. ما خدمتش، ما درتش حتى شي على ود انا باغا، non، ديما pour prouver à quelqu'un. درت هادوك les vidéos بداو تيخدموا. après قلت عرفتي شنو، دابا نخدم بالدبلوم ديالي. مشيت la zone franche، خدمت عند واحد السيد، الله يعمر ليه الدار، الله يجازيه بخير، il était là حتى هو dans les pires moments de ma vie، حيت لحد الان باقا لبنى زوينه، لبنى الغزاله، لبنى correcte، لبنى carrée، لبنى عندها 1 + 1 égal à 2، لبنى هذيك لبنى اللي توحشات. دابا لبنى كبيرة توحشات هذيك لبنى تشوفها. المهم خدمت في la zone franche، هي العام اللي كنت كنلبس داك ال gilet jaune وال bottes. كنخدم، كنت كنربح 7000 درهم. صافي، ديك الساعة خرجت وليت باغا نكري راسي. قلت لعايده وداكشي انا غنكري راسي. كريت راسي في ال boulevard. mais واخا كريت راسي باقا كنمشي عند عايدة نهز الحوايج وداكشي. d'ailleurs اصلا الحوايج كاملين les marques et tout ça عايده. عايدة كانت داكشي ديال الحوايج وال dressing وداكشي c'était elle. صافي، ماما كتجي عندي مرة مره، معايا السيدة داكشي، معايا بوكي، خدامه على قد حال وداكشي. بديت كنشوف انا les réseaux sociaux بداو كيعطوني شوية ديال الفلوس، قلت عرفتي شنو ندير لبنى دابا؟ je pense c'est le moment où tu dois arrêter le travail. صافي، خرجت من الخدمه. خرجت، وقع مشكل في الخدمه، موراها خرجت. هي باش جيت قلت عندي مثلا واحد 6 mois باش نعيش ولا un an، غادي ن investir بداك 6 mois un an تنشوف فين غنوصل.